بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم راح اشرح لكم طريقة تركيب صفار التوربو على القزوز مباشرة، تعطيك صوت توربو. وهذه الطريقة، اول شيء طبعا ترخى المسمار عشان تعطيك هذه المساحة بحيث انك يسمح لك انك تدخله داخل القزوز. ترصه اول شيء بايدك لين ما يثبت. بعد ما يثبت هات البكر ورصه اكثر. طبعا انا بوقف الفيديو لين ما اخلص راس السنة، عقب بشغله مرة ثانية.